السلام عليكم وأهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو الجديد. اليوم نحتفل بإنجاز تاريخي جديد لنجم من نجوم الكرة المغربية، النجم العالمي أشرف حكيمي، الذي كتب اسمه من ذهب بعد فوزه بجائزة مارك فيفيان فوي لأفضل لاعب إفريقي في الدوري الفرنسي لموسم 2024-2025. أشرف حكيمي لاعب باريس سان جيرمان استطاع أن يتفوق على العديد من النجوم الأفارقة الذين تألقوا هذا الموسم في الدوري الفرنسي، أبرزهم مهاجم نيس الإيفواري إيفان غيسان، ولاعب وسط ستراسبورغ السنغالي حبيب ديارا. الجائزة تم الإعلان عنها من طرف إذاعة فرنسا الدولي وفرنس 24 بعد تصويت لجنة تضم 100 خبير في كرة القدم من صحفيين ولاعبين سابقين ومستشارين. جائزة مارك فيفيان فوي هي واحدة من أرقى الجوائز الفردية في الدوري الفرنسي، وتحمل اسم اللاعب الكاميروني الراحل مارك فوي الذي توفي سنة 2003 خلال مباراة لمنتخب بلاده. الجائزة بدأت سنة 2009 ومنذ ذلك الحين أصبحت رمزا لتكريم أفضل اللاعبين الأفارقة في الليغا 1. الجميل أن حكيمي ليس أول مغربي يتوج بها، فقد سبقه كل من مروان الشماخ سنة 2009، يونس بلهندة سنة 2012، وسفيان بوفال سنة 2016. واليوم حكيمي يعيد الأمجاد ويثبت أن اللاعب المغربي حاضر بقوة على الساحة الأوروبية. هذا التتويج لم يأتي من فراغ. حكيمي هذا الموسم كان من الأعمدة الأساسية لفريقه باريس سان جيرمان بسرعته، تمريراته الحاسمة، أهدافه وثباته الدفاعي. كان من أكثر اللاعبين تأثيرا في نتائج الفريق. الكل أشاد به، الجماهير، الصحافة، المدربين وحتى الخصوم. مباشرة بعد إعلان الجائزة مواقع التواصل الاجتماعي انفجرت بالتهاني والتصفيق. جمهور المغرب فرحان، الصحف العالمية أشادت، وزملائه في الفريق عبروا عن فخرهم. الجائزة جاءت لتؤكد أن حكيمي من طراز عالمي. في الأخير أشرف حكيمي ليس فقط لاعبا متألقا، بل أصبح رمزا للشباب المغربي وقدوة لكل من يحلم بالنجاح. نتمنى له المزيد من التألق والجوائز. إذا أعجبكم الفيديو لا تنسوا الاشتراك، الإعجاب، وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد. وشاركوني رأيكم، هل ترون أن حكيمي يستحق الجائزة؟ ومن برأيكم سيكون النجم المغربي القادم في أوروبا؟